السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في حلقة جديدة من قناة حكاية ترند. النهاردة هنتكلم عن واحد من أكتر الفنانين اللي قدروا يثبتوا نفسهم في وقت قياسي، واللي بقى وجوده في أي فيلم أو مسلسل تقريبا علامة مميزة للجمهور، وهو الفنان بيومي فؤاد. الراجل اللي بدأ من أدوار صغيرة جدا ووصل إنه يبقى واحد من أكتر الممثلين مشاركة في الأعمال الفنية خلال السنوات الأخيرة، لدرجة إن في ناس أطلقت عليه لقب جوكر الدراما المصرية. يلا بينا نعرف حكاية بيومي فؤاد من البداية للنهاية. الفنان بيومي فؤاد اتولد يوم 16 يونيو سنة 1965 في القاهرة، ومن صغره كان عنده شغف بالفن والمسرح، لكن طريق النجومية ما كانش سهل ولا سريع زي ما الناس كانت متخيلة. بيومي فؤاد درس في كلية الفنون الجميلة بجامعة حلوان، وبعدها التحق بمركز الإبداع الفني قسم الإخراج، وكان من أوائل الدفعات اللي اتخرجت منه. وخلال فترة شبابه شارك في أنشطة مسرحية كتير، وكان عضو في فرقة أتيليه المسرح، ودي بقى كانت من أهم المحطات اللي ساعدته في أنه يكون عنده خبرة فنية حقيقية. لكن رغم حبه للفن اشتغل لفترة طويلة بعيدة عن الأضواء، واشتغل في مجال الإعلانات عشان يقدر يوفر مصدر دخل ثابت، وفي نفس الوقت كان بيحاول يلاقي فرصة حقيقية في التمثيل. سنين طويلة عدت وهو بيجاهد عشان يحقق حلمه، لحد ما بدأ يظهر في أدوار صغيرة جدا، وأحيانا من غير أي جمل حوارية. ومن أغرب المعلومات في مشواره إن من أوائل ظهوره كان في مسلسل أم كلثوم سنة 1999. ظهر وقتها في دور صامت تقريبا، ومحدش كان يتوقع إن الراجل ده هيبقى بعد سنوات من أشهر النجوم الكوميديا في مصر. بعدها بدأ يشارك في أدوار صغيرة في السينما، وظهر في أفلام مهمة زي احكي يا شهرزاد، بدل فائد، 678، أسماء. رغم إن الأدوار كانت محدودة، لكن هو كان بيحاول إن هو يسيب بصمة في كل مشهد يظهر فيه. أما بقى في الدراما التلفزيونية فشارك في أعمال زي أبواب الخوف، رقم مجهول، اسم مؤقت. بدأ الجمهور يتعرف على وشه أكتر وأكتر، لكن نقطة التحول الحقيقية في حياته لما شارك في مسلسل الكبير قوي. شخصية الدكتور ربيع كانت من الشخصيات اللي علقت مع الناس جدا، وقدر من خلاله يظهر موهبته الكوميدية بشكل مختلف، وبدأ اسمه ينتشر وسط الجمهور بشكل واسع. بعدها بقى شارك في مسلسل موجة حارة، واللي اعتبره كتير من النقاد واحد من أهم الأعمال الدرامية اللي شارك فيها من خلال مسيرته. ومن هنا بدأت مرحلة جديدة تماما في حياة الفنان بيومي فؤاد، بقى مطلوب في السينما والتلفزيون بشكل كبير جدا، وشارك في عشرات الأعمال خلال سنوات قليلة في الفترة من 2015 لحد 2018 تقريبا. كان صعب جدا تتابع مسلسل أو فيلم مصري وما تلاقيش بيومي فؤاد موجود فيه. ده خلاه يحصل على لقب جوكر الدراما المصرية، لأنه كان قادر يقدم الكوميديا والتراجيديا والشخصيات الشعبية والأدوار الرسمية بنفس الكفاءة تقريبا. ومن أشهر أعماله السينمائية وقفة رجالة، ليلة هنا وسرور، البدلة، خير وبركة، الكويسين، تسليم أهالي، ماما حامل، العميل صفر، مطرح مطروح، شوجر داي، وأعمال كتيرة جدا وغيرها في الدراما. شارك في أعمال زي الكبير قوي الجزء السادس والجزء السابع، وشارك في نيلي وشريهان ورجالة البيت، وقائمة طويلة جدا من المسلسلات اللي حققت نجاح جماهيري. الجميل في بيومي فؤاد إنه قدر يصنع لنفسه مدرسة خاصة في الأداء الكوميدي، وهو مش بيعتمد على الإفيه فقط، لا ده بيعتمد على تعبيرات الوجه وطريقة الكلام وردود الفعل، وده اللي خلاه محبوب جدا عند جمهور كبير من مختلف الأعمار. أما بقى عن حياته الشخصية، فبيومي فؤاد معروف إن هو من الفنانين اللي بيحبوا يحافظوا جدا على خصوصية حياتهم بعيدا عن الإعلام. بيومي فؤاد متزوج منذ سنوات طويلة، ونادرا جدا لما تلاقيه بيتكلم عن حياته الشخصية.
في البرامج أو في اللقاءات التلفزيونية. وعلى الرغم من شهرته الكبيرة إلا إن هو كان دايما بيفصل بين حياته الفنية وحياته العائلية. في السنوات الأخيرة حقق نجاح كبيرة جدا على مستوى شباك التذاكر، وشارك في أفلام حققت إيرادات مرتفعة داخل مصر وخارجها، وخصوصا في دول الخليج، وده اللي خلاه يبقى من أكتر النجوم طلبا في السوق الفني العربي. رغم الانتقادات اللي اتعرض ليها بسبب إن هو كثرة أعماله، إلا إن جمهوره كان شايف إن اجتهاده وتعبه لسنين طويلة ده السبب الحقيقي ورا المكانة اللي وصل لها النهاردة. قصة بيومي فؤاد تعتبر نموذج حقيقي للإصرار، لأن هو راجل فضل سنوات طويلة بيحاول يحقق حلمه وما استسلمش رغم إن هو نجوميته اتأخرت، لكن لما الفرصة جاتله استغلها بأفضل شكل ممكن. وده درس مهم لأي شخص عنده حلم بيحاول يوصله. وفي النهاية سواء كنت من محب الكوميديا أو الدراما، أكيد بيومي فؤاد نجح إنه يسيب بصمة خاصة جدا في تاريخ الفن المصري، وقدم عشرات الشخصيات اللي هتفضل عايشة في ذاكرة الجمهور لسنين طويلة. كل سنة والفنان بيومي فؤاد بخير، وعقبال المزيد من النجاحات والأعمال المميزة. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في قناة حكاية ترند، وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد أول بأول. واكتبوا لنا في التعليقات ايه أكتر دور بتحبوه للفنان بيومي فؤاد، وايه المسلسل اللي انتوا شايفينه ان هو كان نقطة تحول في مشواره. نشوفكم في فيديو جديد وحكاية ترند جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.